السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كالعادة غادي ن partager معكم واحد البارفان ديال العود اللي اسمها حروف، عطر اللي هو زوين وخديته من واحد page في الانستغرام، page اللي الاثمنه ديالها صراحة الاثمنه ديالها raisonnable، ما كتغليش، وعاد العطورات اصلية ماشي imitation، ماشي حاجة الاصليه. par contre كنلقاو اللي كيكونوا ماشي اصليين كيكونوا ناقصين الثمن شويش. و déjà شفت واحد influenceuse دارت publicité لواحد ال page كتبيع les parfums ديال العود ولكن ماشي اصليين، حيت انايا عندي الاصليين وعندي ماشي الاصليين ومجرباهم، كيكونوا نفس الريحة غير هي ما كتكونش فواحه فواحه. بالنسبة لهذا العطر حروف، عطر اللي هو زوين، فيه 50 مليلتر eau de parfum، عطر من مجموعة أرض الزعفران. مجموعة أرض الزعفران أنا déjà واخدة من هادي، واخده من هاد سفير العود. هاد سفير العود اللي هو عطر عرفتو غزال 100% عود، ماشي بحال هادو ديال اللي كيكونوا ماشي 100% عود، ولكن الريحة ديالهم كتكون مخلطه mélange، فيها كتحس بها عود ديال هاد حروف. وهاد ارض الزعفران هي هذه زايدة ثمن، غالية كتكون، ولكن الريحة ديالها كتحس بها بحال ملي كتبغي دير البخور في الدار، رش هاد الريحة هادي كتخليك الدار كاملة ريحه العود. حيت هادي صراحة هادي شريتها نقول 65 اورو، عطر اللي هو زوين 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 من الامارات، خديتو من المغرب من المول ديال ابن بطوطة اللي كاين في طنجه. ملي كتدخلوا لطنجه كتهبطوا لتحت، ماشي كطلعوا الفوق، كاين واحد البلاصة دايرينها كيبيعوا هادو، كيديروا des promotions، عندهم عطورات ديال الشعر، عندهم des parfums صراحة زوينين، يعني 100% original. والكرتونه ديالها راه انا déjà رميتها. بالنسبة ديال هاد عطر حروف، هاد العطر هذا اصلي، مكتوبة هنايا اصلي من ارض الزعفران، مكونات كالعادة راه معروفه، راه قابل للاشتعال، زعما كيقول لك ما تستعملوش قريب للعين، الاستعمال الخارجي فقط. ولكن حتى هاد ال packaging ديالو زوين، شوفوا كيفاش دايرة، كتلقاوه من قدام. هادي ديالها بالنسبة للناس اللي كيبغيو يخليو الكريطينه ديال les parfums، فهاد الكريطينه هادي تقدروا ترميو هادي ترميوها وتخليو غير هادي هكا كديكور، كتجي مزيونه كتحمق الصراحه. الريحة ديالو غزاله، انا راه كرشيت منها والما فتحه. وهذه كيعطيوها لكم باش تبقاو توزوها معكم في الصوياك هكا، كتعمر هذه راها كتعمر، كتفتحوها هكا، كتفتحوها من هنا وكتعمروها. الريحة ديالها كتحمق، غزاله غزاله غزاله. هذه كتعجبني باش زعما نعمرها ونديها معايا في الصويك، الا زعما بغيتو توليو تجددوا بارفان ولا معكم شي صاحبتكم ترشوله الريحة. انا جبتها لكم تشوفوها كيفاش عامله، يسحب لكم صغيرة، راه ماشي صغيرة، راه كبيرة وثقيله وغزاله، ومكتوبه فيها هنايا حروف بالعربية وحروف بالفرنسيه. هنايا مكتوبة حروف بهاد اللغة هادي، ما عرفتش شنو سميتها هاد اللغه، وثقيله، نوعية ممتازة. حتى هادي راها غطايه وثقيله. شوفوا هادو الريحة ديالها غزاله غزاله غزاله، رشه غزاله الريحة، ما حتى شي تهضر، كتحمق الريحه. وعاد ملي كتبرد كتولي غزاله، من كتبرد كتولي رائعه، ماشي كنكذب ولا شي حاجه، والله حتى بصح الريحة ديالها كتحمق. حتى الثمن ديالها راه ما شريتهاش غالية. راه انا قلت لكم هاد ال page هادي ديال الانستغرام مولاتها كاينه في مكناس، كتعمل livraison، وقيله ما كنتش عاقلة بالضبط، livraison وقيله 40 درهم. كنت خديت من عندها بزاف ديال les parfums، خديت من عندها ديال العود بزاف، وحدين عطيت منهم cadeau. الريحة هذه كنت خديتها واقيلا ما عقلتش بالضبط واش 150 درهم. ولا 130 درهم، حيت ما عقلتش صراحة بشحال ديتها. غير هي هنايا في اوروبا كيبيعوهم غاليين، كيبيعوهم 35 اورو، 40 اورو، 30 اورو. فانا كناخذهم من المغرب وكنكومونديهم، كيوصلوني للدار. ملي كتكون طالعه ماما ولا اختي ولا شي واحد كيطلعهم لي معاهم، حيت نتوما عارفين في المطار ممنوع تطلع شي حاجة فايته 100 مليلتر، ولكن 50 مليلتر كدوز، هي مكتوبة فيها 50 مليلتر يعني غدوز. صراحة غزاله غزاله غزاله، الريحة كتحمق. انا هاد الريحة هادي كانت عجبتني الديكور ديالها، كنت شفتها عجبتني هذه الديكور ديالها وجبتها وكومونديتها وجبتها. فاش جاتني للدار صراحة زوينة غزاله. هذه هي البارفان اللي كنت باغا نبارطاجيها معكم اليوم، كنت بارطاجيت معكم اميرات العرب باش تعرفوا الريحة راها اصلية. ديما شوفوا هذه خصها تكون كتموع فيها 3D. voilà هذه هي البارفان اللي كنت باغا اليوم نبارطاجيها معكم، حيت كنت انا نشرت معكم اميرات العرب. اميرات العرب انا راه كيف ما قلت لكم باقا محتفظة بالكرتونه ديالها، لحقاش هي ديال الدان. نوريها لكم. اذا هذا ديال الدان من هنا، ديال الدان كتجمع الخمله، والريحه ديالها مجموعة اصداف، الريحة ديالها كتحمق كتصدق كتحمق. باقي ما جربتش الغوزيه ديالها، عاد غنجربها. جربت الكحله اللي بسميت ديال الرجال امير العرب، ما كنصح حتى شي واحد بيها. الريحة ديال امير العرب ما عجبتنيش، ثقيلة زعيقه، ريحتها ما تتمناش تشمى. كاين شي ريحه كتشمى كتقول الله، ولكن ريحه الامير العرب ريحه ديالها قاصحة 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 بزاف. خص الواحد اللي يكون يعني ديك النوع ديال الرجال اللي كيكونوا قاصحين، هذيك هي الريحة اللي خص. ما قدرتش نستعملها، فعطيتها cadeau وكنت رميت الكرتونه ديالها، وبقات لي ديك البارفان هكايا، وبقات كتجمع في الخمله، كتجمع في الخمله، ولات هذيك كاملة خمله. فقلت انا هاد الريحة هذه ديال اميرات العرب ما غاديش نرمي الكرتونه ديالها، حيت الكرتونه ديالها تحميها من الخمله. وهاد الكرتونه، هاد الريحة ديال اميرات العرب دايرين فيها la date، دايرين فيها la date عندها عامين وكتوفى. وانا des parfums اللي واخداهم ما كيوفاوش، زعما كنت كنقول البارفانات ما كيوفاوش، mais هنايا دايرين هنايا 36 شهر، يعني هيكون عامين، 3 سنين، 36، 3 سنين، 3 سنين، دايرين 36 شهر و تقدت 2022 غتسالي 2027. انا خديتها ما عقلتش الصراحة خديتها، المهم هي باقا عندي في الكريطينه. هادو البارفانات ديال نهار الجمعة نقدرهم في الجمعه، ريحه غزاله. وهذه نشوفوا واش دايرين فيها التاريخ، حتى هي 3 سنين، حتى هي هذه عندها 3 سنين، هي مكتوبة فيها 36 شهر، يعني غير رشوها رخيصه، يعني هذه تسالاو اللي عاودوا شريو اخرى، تسالاو اللي عاودوا شريو اخرى. صراحة زوينة بزاف، كنتمنى تكون عجبكم la vidéo وجربوها وغادي تقولوا عندي الصح. انا دابا رشيتها قبيلة والريحه ديالها بردت شويه، رجعت غزاله. جربوها وما تندموش. قبل ما تشريو حتى تسولوا على الاثمنه ديالها، راه قلت لكم راه كاينه اللي كيبيعوهم زايدين الثمن وكاينه اللي كيبيعوهم ناقصين الثمن. انا كنت شفتهم في مارتيل عند واحد كيبيعوهم زايدين الثمن، وانا راه déjà واخداها. بحال اميرات العرب الاغلبية كيعمل لهم 180 درهم، انا خديتها 150 درهم، حيت ديك البنت كدير des promotions، كيكونوا باقي لها حاجة من الحاجة وكدير promotion وكتاخذ من عندك شي ثمن رخيص صراحه. يلا نخليكم، نتمنى يكون عجبكم la vidéo، ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo، like، commentaire، الراي ديالكم في البارفان، وبسلامه عليكم، تهلاو فراسكم.